بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس ما شاء الله بارك الله. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب إنه على رجعه لقادر. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما ما شاء الله بارك الله بارك الله بارك الله. اللهم زد فزد اللهم زد. تعاون भी कीजिए تعاون भी कीजिए. माशाल्लाह माशाल्लाह ما أجمل صوت.